سلام خواتاتي، واش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا ملاح في احسن حال. الفيديو تاع اليوم حبيت نوريكم مشترياتي تاع حلوة العيد ان شاء الله. شريت شويه ليمون وشريت دوزان بيان سور تاع الحلوه. ليمون ما شريتهمش كاع لا ضربه، كل خطره نشري شويه. حبيت برك نوري لكم هادو جدد مازال ما استعملتهم، نوريه لكم. شريت هاد ليمون هادو تاع لي سابلي تاع البريستيج، ها كاري اوفال رون هامليك هادو، ها مازال استعملتهم كامل. وشيت هذا تاع الكور وداير حاله في اليوتيوب، كاين ميم هذاك الكور اللي جاي هكذا، بصح ما لقيتوش وين، ما لقيتش وين شريت. لقيت غير هذا، معليش. شريت هذا تاني كلمون، هذا تاني كعجبني تاع الخامسه، بصح كاين اللي قالوا لي حرام، جو سي با، بعثولي في لي كومونتير، ما نكذبش عليكم، انا شريتو عجبني. باش ندير به تاني كلي سابلي ولا حلوه الطابع. شريت هذا تاني كعجبني صغير، هاوليك عجبني. شريت هاد ليمون باش ندير لي بابا، هادو في رمضان باش ندير لي بابا في رمضان الدراري، مول عجيب يقولوا هذيك، باش نديرو معاكم تشوفوه. شريت هادو تاع لي فلور بوغ تاع لا باتا سكر، هاي تاع لي فوي تاع لي بتيت فلور، وهادو تاع لي نو هاوليك، هادو بوغ لا ديكوراسيون في الحلوه. شريت تانيك هادو بوغ ما بتيت في، هادو باش نديرها لي غاتو ساك تاع الطليا، كش نديرو معاكم خواتاتي، هاليك تاع الدراري الصغار، هامليك الطليا وندير لهم العقاش ايتو، كاش نهار نخدمو معاه كيف. شريت هذا تاع اليويو، هذه مول، هذا شريتو 7000 تاعي، ما قلتلكمش لي بري، سمحوا لي لا نكتب لكم، ما لا بروشين نقول لكم كاع لي بري. شريت هذا تاع مقص تاع الكوزينه، هاوليك هذا وقال شريتو 15000، هذا شريتو 15000. شريت هادو سي بور فير لي فلور، سي دي مول تاع لي غوز، تاع لي غوز بور فير لي بيتال اي تو. تاني كش نخدم معاكم لي فلور، نخدمهم كيف. كاين بلا بات شيميك وكاين لا بات سكر. لا بات شيميك سي بور لا ديكوراسيون فلورال، سانجي نخدمو بها الصوا في البايط، ندير لكم دي كادر ان شاء الله لا بروشين فوا. وهادو شيتهم بصح لي غاتو هامليك، هذا شيت وقيلا 10000 هذا. شريت هادو تانيك، شوف هادو سي بور فير تانيك لا ديكوراسيون تاع لي طارت تاع ديري سكر غلاس. ها فيه، شوفوا خواتاتي، فيه ستة هامليك، فيه بليزيور موديل هامليك، ديري فوق مسكوتشو لي طارت اي تو بور لا ديكوراسيون، عجبني شريتو. هذا شريتو 25000. شريت هادي تانيت، هادي وقيلا 7000 ولا تاع العسيله، كي تحبوا المقروط تزيدوا له شويه في العيد، تزيدوا له شويه العسل مليحه. هذا شيت بوغ ايطالي لي طارت تاع لي طارت، هاوليك هذا وقيلا شريتو 25000 ولا 30000، نسيت باسكو عندي شحال ملي شريتو بوغ ايطالي لي طارت، هذا بوغ فيغ لا كريم كامل. شريت هاد ليمون تاع سيليكون، هادو جدد عندي، قدم لا بروشين فوا نوريه لكم، هادو جدد جامي استعملتهم، هادو تاع الكرافاطه، هاي حلوه الكرافاطه هادي تاني شحال ملي كنت حابه نشريهم، هاد المره باش شريتهم، هادو تاع الكرافاطه تاع لو نو هاوليك. وشيت هذا بوغ فيغ لي تروف او شوكولا، باش نهار تاني نديرهم كيف مول تاع لي تروف او شوكولا، ولا تاني تقدروا ديروا به البنيول، يجوا حبات صغار ومتحوفين، دراري صغار راكم تعرفوا دراري، كثر مليح لي تروف او شوكولا. شي تاني هذا تاع لي غوز، هذا تاني كعجبني، هادو كاع شيتهم 20000 هادو كاع 20000 ها تاع لي غوز بتيت غوز، هذا تاني كعجبني شباب، تقدروا ديروا به الشوكولا، تقدروا ديروا به لا باتا سابلي. شي تاني هذا بوغ فيغ لا ديكوراسيون تاع البريستيج تاع واسمو تاع حلوة كاتو سابلي، هذاك تاع البريستيج. هادو هما تاع لي كاتو. دركا حبيت نوري لكم خواتاتي الدوزان اللي شريت الحلوه. هادو تاني لي بوش هادو تاع البلاستيك، ندير بهم الشوكولا تاع لا ديكوراسيون من الفوق تاع شيتهم انا جا تاع لي سابلي تاع بريستيج ديكوري بيه، وقيلا 1000 راكم وحده. شريت 4. شريت هادي تاني عجبتني ندير بها الحلوه جديده، شوف حتى كان زوين، عجبتني فيها هاد العفسه كي ديروا لي مادلين ولا هكذا
تجيكم سي براتيك ساتجيك بلا ما ترفدو بلوس. عجبتني هذه في 15 ميل هايليك مع هذا الفوي تانيك هاوليك جيتو تانيك وقيلا 25 ميل 25 ميل هاوليك. بون نوريكم دوك شريت نيسلي باش ندير به واحد الحلوه تاع لي كور تلصقيهم بالنيسلي. شفت واحد لا غوسيت في اليوتيوب عجبتني ان شاء الله كي نديرو تشوفوا معايا. بون خميره بيان سور انا توجور نشري هكذا ماشي ننصحكم ما تشوفوش بزوج ثلاثه ومن بعد تقعدي اون بان كي تجي ديري الحلوه تقعدي اون بان تبعتي وليدك ولا تروحي تسلفي ولا اشري 10. ها هذه 10 هذه 10 هاي دو باكي وشيت هذا. ونقول لكم تانيك نصيحه تانيك على الخميره تانيك مليحه للتنظيف. من بعد ندير معاكم يكون عندكم هذوك لي كوان باغ اكزومبل في الكارلاج يكون كحوله شو دوك يرفدوا الوسخ هذوك تانيك خواتاتي بالخميره ولو جافيل. من بعد نوري لكم العفسه. انا توجور نشري الخميره بزياده باسكو بزاف مليحه للتنظيف. بون لافاني انا نشري بالميزان. وشنو هاد البيض قعدوا عندي نعمر بهم بصح نشري بالميزان. نشري دي فوا 10 ميل دي فوا 15 ميل تشد لي ما تكثروش بزاف باسكو دي فوا تروح لها الريحه. اشرو ب 10 ميل هكا وعمروا في لي بتيت بواط اللي يكونوا عندكم قدم. ها سي براتيك مغلوقه ما تروح لهاش الريحه. مي تاع الميزان خير نصحكم بالميزان. شيت لي كيسات بيان سور مازال نزيد نشري باسكو هادو ما يكفونيش. بون شيت ما زهر بيان سور انا شي هاد لا مارك تاع لا جار معجره هادو قلا 5005 شريت. هاوليك ما زهر توجور نشري بزياده ما نقعدش اون. شيت بيان سور العسيله هاي مرجان هايله مرجان نصحكم بالمرجان ها مليحه. شريت بيمو باش ندير لولادي ندير لهم البنيون باسكو هذاك توجور نديرو ليله العيد ان شاء الله باش يقعد جديد ها بنيون. شريت انا توجور شوفوا البنات انا توجور نخدم مارغارين ماني قلت لكم في الفيديو السابق توجور. ها شريت واقيلا 2 كيلو ورطل مارغارين راني خدمت ديجا بها وقعدوا هادو مازال ما كملت حبيبتي. ها توجور ماني شريت ماني. ها شريت تاني كماما لا سمول سميد مويان باش ندير القروط. انا ندير تاع قسنطينه هايليك ماما توجور نخدم ماما تعجبني ماما. والسين بيان سور فارينا سين شريت 5 كيلو وكي نسخص نزيد نشري. هاي سين هذه قلت لكم يا اخي دير 7000 هذه 7005 وهذه واقيلا 8000 باكي ولا 7005 تانيت ماما تاع كيلو هذه تاع كيلو. سكر غلاس بيان سور. ها شريت تانيك 2 ساشي مايزينا هذيك تسحقوها في الحلوه البنات. جو بريفير نديرو هكذا في لي بواط هكذا سي بلو براتيك ميم كي تحبي تستعملي. هاي شوف سهله مايزينا. بون عندي شويه لوز وشويه ايفيلي راكم تعرفوا اللوز ما يتمسش دوكا سورتو 10 اواخر تاع رمضان يزيدوا فيه راكم على بالكم. شيت غير شويه ما ما نكذبش عليكم معاها شويه. شيت هادو بور لا ديكوراسيون تاعك لولادي هادي الشوكولا الفرميسال وهادي بور لا ديكوراسيون تاع الكاطو باش ما نديكوري بيهم. بون شيت كاوكاو باش ما ندير به لي صابلي ندير به الكاوكاو. كاين دي غوسات فيهم الكاوكاو كيما البنيون تاني كيديروا فيه الكاوكاو يديروا فيه حلوه الترك. ها خواتاتي شيت مام حلوه الترك هذه قسبان 2000. ها شيتو عجل البنيون باسكو ولادي فريمون يحبوا يموتوا على البنيون هاك. وشريت تانيك شوكولا دادا تاع مارك دادا هذه بيضه. انا توجور نشري هذه ما نكذبش عليكم هذه شويه غاليه على البايض. هذه فيها 500 غرام الطلب غاليه شويه على تاع لي بواط بصح مليحه. هذه كي ديرها في الكلاصاج فريمون تقعد الحبه على حالها. هذه نصحكم بهاد لا مارك خير تاع لي بواط هذوك تاع 15 ميل تاع 12 ميل انا ما يعجبونيش ان توكا ما تعجبني هذه. وشريت هذه بيضه وشريت هذه فيها 1 كيلو تما كي تشرو هكا باكي هكذا كبير تاع كيلو تسقاملكم خير ما تشرو 2 باكي هكذا. وشنا شيت برك هذه بيضه وشيت تسمكلي شيت 2 هذه داكنه فونسي ساجي غادي فونسي هذه نوار شوكولا نوار. هذه تاني باش نخدم بها واحد الحلوه تاني تاع من بعد نوريكم المول وتخدموا بها تاني البنيون با عارفه تخدموا بها بزاف حوايج. انا شيت كيلو باسكو ولادي يحبوا الشيكولا. هذه سقامت لي 34000 خير ما تشرو زوج باك زوج رطل تسقام لكم
قريب 40,000. مي كي تشرو هكذا تاع كيلو راكم رابحين. شرو هكذا خير، ميم نقعد لكم نص منها ولا كيما نقولوا نص وحده تاع رطل ولا خبوها. هذه هذه شوفوا ما تخلاش حتى ل 2020. ما تقدري تخدمي بها مروخه لولادك تحبي ديري بها كاطو ولا. هاي لك شريت هكذا بالي كيسات وريت لكم مايزينا الفارينه. هادو هما خواتاتي دوزه الحلوه تاعي. كش ما خصني نزيد نشري هادو صاجي دوكا عندي لا باز تاع الكاطو، عندي لا باز. كش ما خصوني حوايج خفاف ماشي حاجه كبيره. كي تعود حاجه خفيفه نقدر نبعث وليدي ولا شي مي ما نقعدش حاصه باغ شي زوج خميره ولا كيما نقولوا زوج ساشيات لافاني من بعد كي نسخص نوض نشريو هاد الحوايج هكا حطوهم تكوتي وبداو خدموا. نصحكم خواتاتي كون تخدموا 10 اواخر تاع رمضان بداو الحلوه تاعكم. علاه تخدموها بالعقل او ميم طون تكملوا بكري باش هكذا ماشي تقعدوا تخلوا يومين للعيد 3 ايام تبداو يلا جري تبداو الحلوه. انا جو بريفير 10 الاواخر بداو بالعقل، بداو بالمقروط، بداو بلي صابي بحوايج لي داينو مع الاخر خلو دوك حوايج لي الاخر شويه مع الاخر باش من بعد خواتاتي ما تنساوش من بعد عطوا تفحفيحه لداركم، تفحفيحه لروحكم، شويه نيتواياج دو بو. الشعراكم على بالكم اللي دير صبيغات دير اللي دير اللي ماشي دير، ماشي تخليو او مع الاخر شويه تلهاو بروحكم داركم بولادكم، ماشي تقعدوا مع الحلوه. جو بريفير تقعدوا يومين 3 للعيد تكونوا كملتوا كلش درتوهم في لي بواط، كلش مستف في البايط باش هكذا تلهاو شويه بعمركم توجدوا بولادكم تانيت اللي تديروا الدراري يروحوا الحفاف هكذا، ماشي تقعدوا حاصلين وما تقعدوا تلهاو من بعد بروحكم هكذا. البنات انا هكذا ننصحكم. انا جو بريفير كلش ندير مسبقا باش هكذا ما نقعدش ما نكذبش عليكم. سيتها درت مع الاخر من بعد حصلت من بعد ما بين نروح الحفافه مناكم تعرفوا تجروا منه من. جو بريفير ديروا 10 الاواخر ان شاء الله ببال الجنه مفتوحين، ما تكثروا بالدعاء ان شاء الله والصلاه وحفظ القران ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله منكم ان شاء الله تختموا القران ان شاء الله. بون خواتاتي ان شاء الله استفدتوا معايا وشتوا الدوزه اللي شريت ان شاء الله خديتوا شويه عفايس هكذا. enfin ما نقول لكم الى الملتقى وصحه فطوركم او على خير.